اكتشفت الخبيرة بصدفة رمزا غامضا على القبر. أدركت أنه مكان الكنز، فسارعت بإدخال المفتاح بالقفل، لكن القبر لم يتحرك. في هذه اللحظة أخرجت الفتاة المفاتيح المتبقية، ومع إدخال آخر مفتاح انشق الحجر فجأة وظهر فيه شق صغير. وبعد محاولات كثيرة من قبل جون لكسره بالقوة، ظهرت داخل الكرة حديدية من الذهب، ولم يكن أحد يتوقع أن بداخلها يوجد ماسة ثمينة. وبينما كانت مفاتيح فتح الكنز قد أصبحت في متناول اليد، اتبعت الفتاة التعليمات الموجودة على الحجر، وطلبت من صديقها أن يصطف عصية الكريستال السحرية في صف واحد. وضعوا مرآة كشف الأرواح الشريرة على قمة الحجر، ثم قاموا بضبط الوضعية حسب موقع أشعة الشمس. ومع تسليط ضوء الشمس في اللحظة التالية، ظهر وميض ضوء مزعج اندفع من حجر الكريستال، فتحولت أشعة الشمس إلى موجة ضوئية ديناميكية فجرت مدخل القبر في لحظة. أسرع الاثنان لتفقد الوضع، لكنهما فوجئا بمشهد مرعب.